السلام عليكم. دي غسالة 60 كيلو مركز جنوب، هنعمل لها وحدة LC. الوحدة بتاعتها بايظة، فهنبدأ نعمل لها وحدة LC. لسه أول حاجة إن شاء الله هنبدأ فيها معاكم وهنشوف هنعمل إيه. كده إحنا بدأنا هو نفك، بنعلم الفرق بتاعتنا على حاجة عشان نعرف الاطراف والتوصيلات اللي هنعملها. بدأنا نصور اهو، مكملين مع بعض ان شاء الله. ده كابل كنترول بنوصله بمجموعه الريلات بتاعتنا، هنوريها لكم في الصور اللي هي بتتحكم في كل حاجه في الغساله. طبعا فتحنا الفتحه بتاعتنا على قد الفتحه بالظبط، وهتبان بعد كده ان شاء الله لما تركب بقى الشاشه هتبان احسن. شكرا. كده اهو الحمد لله عملنا الكنترول بتاعنا وظبطنا البرنامج. ده الشغل بتاعنا احنا الجديد، واحنا سايبين الغساله على وضعها الاصلي فوق زي ما هي اهي. كل حاجه في الغساله زي ما هي، احنا بس برمجنا الانفرتر على الشغل بتاعنا. وركبنا الشاشه بتاعتنا وظبطنا حاجتنا، بنجمع اللوك والحاجه. مكملين ان شاء الله نشتغل كده ونشوف الدنيا فيها ايه وربنا كريم. ديت ان شاء الله الغساله الثانيه بدأنا نشتغل فيها، عملنا لها الفتحه بتاعتها وبنظبط الكنترول بتاعها عشان يركب. احنا ما بنشيلش القديم، بنسيبه لهم زي ما هم طلبهم كده، الحاجه بتاعتهم القديمه زي ما هي، واحنا بعد كده هنركب حاجتنا. هم عايزينها كده، بيقول لك لعل عسى ممكن يرجعوها تاني، فمعلش بقى اللوحه مش تبقى منظمه قوي زي ما بشوف اللوحه بتاعتنا. هو طلبهم هو دي 120 كيلو، احنا خلصنا ال 60 وهنصورها بقى وهم شغالين الاثنين ان شاء الله. هنبدأ نشرح عليه شوية كده ان شاء الله لما نحطه غسيل. السلام عليكم. الحمد لله قفلنا الغسالة وخلصنا البرامج بتاعتها وخلصنا الكنترول، ودلوقتي هنشرح لكم الوحدة دي شغالة ازاي وبتشتغل ازاي عشان التقليد. الوحدة دي معمولة من 2005، كانت لسه شاشاتها ابيض واسود، ومع التطور بدأنا نعمل الالوان، ودي اخر حاجة اتعملت. دي معمولة من 5 سنين في الاسكندرية في منتزه، في شارع المنتزه، معمولة في كذا حتة بره عشان ما حدش بس يقول الشاشات ديت جديدة وما شفناهاش الا قريب. لا الحمد لله احنا شغالين بيها من 2005. من 2005 وهي روشانة بيت القرش شرم الشيخ، تمام. والشاشات دي بنفس التصميم ده من يوم ما اتعملت. اي حد هيعمل زيها يبقى ما هو الا بيقلد مش اكتر او سرقها من حته. وهنراجع مع بعض البرامج كده عشان نشوفها. دي الشاشه بتاعتنا اهي، تمام كده. انا بعرف المستوى الحاجه اللي شغاله فيها الغساله، اذا كانت بتعمل درين او بتعمل شطفه او بتعمل غسله، عن طريق الشاشه ديت. الشاشه اللي بعدها ودي بتبين لي مستوى الميه في الغساله، انهي واحد فيهم اللي هو شغال وانهي اللي وصلت له الغساله، المستوى الوسط ولا المستوى العالي او الواطي. وبتبين لي الاعطال، لو كان في عندي الموتور فيه مشكله او الباب فيه مشكله او الاتزان عمل مشكله. هنروح للشاشه اللي بعد منها، ودي بتقول لي برضو انا الغساله بتعمل ايه. هي دلوقتي مثلا شغاله اتجاه اليمين اهي،
بتقول لي ان انا شغاله يمين، لما هتفصل من ناحيه اليمين وتشتغل شمال هتكتب لي هنا ان هي شغاله شمال. كل حاجه بتعملها الغساله، سولونايت اللي فاتح، بخار ولا ميه، كل حاجه موجوده فيها. بتقول انا بعمل ايه. الشاشه اللي بعد منها، ودي شاشه تخص الظبط بس. شركه الكيميكال لما بتيجي بتبقى عايزه زمن الصابون دوت وضعه ايه، وبيشتغل كام ثانيه عشان تظبط عليه البرامج بتاعتها، زمن الصرف قد ايه بعد العصره عشان اتاكد ان من مفيش ميه. برضو بعد كل غسله لو انا عاوز ازود زمن الشط، دي البرامج الموجوده. وديت لو انا هعيد البرنامج، بس دي مش هتظبط معايا عشان لازم اعمل ستوب واوقف المكنه خالص. تمام. انا عندي هنا الشاشه بتاعتي بتعرض درجه الحراره اللي موجوده قد ايه، تمام، وبتعرض الزمن بتاع البرنامج، وبتعرض انا عندي كام خطوه، وبتعرض زمن التشغيل اللي هو شغال حاليا قد ايه، واذا كانت الغساله رن ولا الغساله ستوب. اوكي. ده بالنسبه للشاشه بتاعتي للبي ال سي بتاعي، والحمد لله تمت على خير. دي اول مكنه، دي غساله اسمها دانيوب، وكان فيها مشكله في الشاشه العموميه لغيناها، بس العميل طلب ان احنا نخلي كل حاجه زي ما هي وما نغيرهاش، فاحنا سيبنا له الكارت بتاعه، شلنا السوكيتات بس والعوامه بتاعته، وانا ركبت الحاجه بتاعتي كلها بعيد عنه اهي خالص، وعملت دايره منفصله خالص اهي على البي ال سي بتاعه اللي هو الدلتا. كان عليه باسورد بس طبعا فكان الحمد لله، لان احنا شغالين من دلتا من سنين طويله قوي، والحمد لله الغساله تمت على خير. ونتمنى ان شاء الله انها تكون عجبتكم وتعجب طبعا العميل. هم شغالين بيها وهو الحمد لله كويس، شغالين بيها من امبارح بالليل، والحمد لله تمت على خير. نتمنى بقى نسمع رايكم في الشغل بتاعنا. شكرا.